وهي الحفريه تحت الكراج السيارات، والسيارات كلها تحت خطر يعني. هاي حاطين اكياس عشان يخفوا الجريمة، ويعني مش بعيد عن الشارع متر بس.